اول ما بلبس الوش ده مختفي وابوي قاعد جوه هجنن انه خالص بس استبر. مين؟ هجي ده اكيد قطه بتخبط، اكيد قطه والله، ده انا قربت اتجن. ها انا هجننك دلوقتي ده. والله العظيم ما امسكك يا دول قطه، لا تخبط. بس اما امسكها بس هجيب لها المصيد هنا دلوقتي القطه دي. يخرب بيت القط. انا جننت اهو، هجنن تاني. والله لا اسيب لك الباب مفتوح يا دول قط، وانا عايزك بقى تيجي تاني هنا وهقطع خبرك يا دول قط. انا قاعد لك اهو، انا هسيب لك الباب مفتوح. هو انت اللي بتلبس؟ ايوه يا ابن الاجي. هشوف الوش ده. لا يلا هشوف الوش ده. لا لقيته فين؟ لقيته على الطرق. اللي انت بتلبسه بتختفي. البسه كده. الواد راح فين؟ يا لهوي تاني.